السلام عليكم، j'espère تكونوا لاباس، j'espère تكونوا غاية. Dernièrement كاين واحد يتبع les vidéos تاوعي وقاع، وقال لي ماذا بك ديرنا une vidéo على الفنزويلا. مانيش عارف، بالك راه في les États-Unis ولا. L'essentiel، المهم مانيش قاع c'est-à-dire قاع spécialiste في le domaine تاع اخر، mais je vais parler، c'est-à-dire essayer de parler d'une façon شوية générale كيما نقولو حنا. الفنزويلا من نهضر عليها دائما، من نشوف l'économie تاع الفنزويلا ولا période تفوت بها دروك، كيما قالك بالعربية، لكن الإنسان دائما يدير الإسقاط على l'Algérie parce que c'est la même structure تنجم تقول. هما l'économie تاعهم elle est basée sur le pétrole، c'est-à-dire ركزوا غير على البترول. 95% تاع المداخيل تاعهم كاع من البترول. ال budget de l'État تاعهم تاني 50%، presque 60%، كلشي كاع les recettes كلشي تاع البترول. هما ils ont découvert البترول بكري، c'est-à-dire قبل l'Algérie كاع، في 1914 هادوك، 1915 هادوك جوية. فنزويلا مين تهضر عليها، c'est un pays de l'Amérique latine و il est frontalier du Brésil، كولومبيا ولا Guyane. المهم la superficie تاعه تنجم تقول شوية اكثر من l'Allemagne، كبير على l'Allemagne شويه، والشعب اللي فيه واحد 30 مليون، تنجم تقول 30 millions d'habitants. 2013 جات la crise économique. قبل ما تجي la crise économique كان 99، كان مادورو président، وجا c'est-à-dire في la même période اللي جا فيها presque تاعنا هنا بوتفليقه. ايوا deux وكان البترول مع هذيك la période هذيك كان غير كان en augmentation، toujours يطلع يطلع، و l'économie تاع الجزائر ولا تاع la Venezuela toujours مبازين على l'exportation des hydrocarbures. 2013 كانت une crise نجم تقول géopolitique، ça concernait l'Ukraine، la Russie بغات تدي une partie، ديك ال problème تاع la Crimée، و en même temps كان ال problème تاع la Syrie. الفنزويلا عندها toujours، là toujours هوغو شافيز من كان حي كان عندها دائما des positions politiques، c'est-à-dire مع الناس اللي مغبونين كيما نقولوا حنايا، les contre l'impérialisme، الناس اللي محقورين. Il a toujours eu دائما des positions avec la Palestine و il a soutenu toujours la Libye تاع القذافي، la Syrie، l'Iran. دائما كان عندها علاقات c'est-à-dire مليحة مع كوبا، مع la Chine، مع la Russie، ودائما عندها في la politique تاعها il était toujours anti-américain. ال problème c'est que كان le premier client تاعه هما les États-Unis. هو عنده les premières كيما نقولو حنايا réserves pétrole اللي في le monde راها عند فنزويلا. معليش، جات هذيك la crise، enfin crise économique، جات la chute تاع le prix du baril. Les Saoudiens كيما موالف، كيما داروا في 91، كيما داروها سنوات تاني قبل، c'est toujours la stratégie تاعهم، augmentation de production ياك، باش le prix تاع البترول يطيح وين ضروا تندر la Russie surtout و l'Iran اللي راهم حداهم. و même هما من يطيح le prix، même هما c'est-à-dire يروحوا لهم des centaines de millions de dollars يروحوا لهم، بصح مين عندهم une réserve c'est-à-dire forte، نقول ال fonds de réserve تاعهم هذو ياك، عندهم بزاف، c'est-à-dire تاكلين عليه. قال حنا on accuse le coup، معليش، بصح l'essentiel نحطمو les autres pays d'une façon économique. هذه هي، c'est-à-dire كاع parce que شافو هما بلي كاع les pays اللي ما راهمش معاهم في la vision politique تاعهم ياك، c'est des producteurs du pétrole، à commencer par la Russie، l'Iran ياك. وفي هاد les dossiers تاع la Syrie، في هاد les dossiers تاع même تاع اسرائيل، في كاع في les dossiers géostratégiques، les pays هادو les producteurs ياك. دائما عندهم نظرة ils sont toujours contre l'Arabie Saoudite, les États-Unis. Donc باش نحطموهم نحطمو la Russie, l'économie تاعها وكاع, parce que هي تاني مركزة بزاف على البترول ياك, يزيد la production. وخدموها مع خلاو le prix يشوتي وخدموها مع les autres pays du Golfe. Donc فيما كنا presque واصلين ل 130 دولار، هود الدعوة ولات 35 ولا حتى ياك. لا، فنزويلا كان مبلانيفي في les budgets تاعه وكلشي تاع ال gouvernement دايرين, c'est-à-dire ils ont plafonné على حساب 120 دولار le baril. L'Algérie, je crois, راهم دايرين على 59 ياك. Donc الا كان le prix 59, plus de 59، رانا في حسابنا، طاح من 59 رانا في منطقة الخطر. Ben هودوا له, c'est-à-dire il a touché le fond، ما لقاش باش يخلص. انطلقت الهضره، انطلقت كاع في هذيك la période، قالوا بلي il est en défaut de paiement فنزويلا, puisque c'est الفنزويلا في l'économie تاعه تنجم تقول ما ينتج والو، ما ينتج والو، ما عندهاش une production, c'est-à-dire industrielle, و même point de vue agricole ولا ما كانش ماشي حاجه. الاخر 80% تاع la population عايشين في le nord وعايشين في les villes. Même chose في l'Algérie، ما ننتجو والو ياك، ولا la majorité de la population عايشه في le nord. Le فنزويلا كيفاش صرا له؟ الفنزويلا مين كان هوغو شافيز وكانوا يدخلوا les recettes تاع البترول ياك، كان عنده un programme social، كان بالدراهم تاع اللي كانوا يدخلوا كان يفينونسي l'aide sociale, les logements sociaux، داير des payes للمساكين، داير هادي، فاهم، زعما اجتماعي بزاف. Le problème, c'est que الدراهم هذوك ملي كانوا يدخلوا ما كانش كيما نقولوا داك ال budget هذاك اللي كانوا كاع المداخل يدخلوا، ما كانش, c'est-à-dire, يستثمرهم في الصناعه ولا في تنويع الاقتصاد، في الفلاحه، في les services، ولا même pour rénover les installations pétrolières, parce que هما عندهم des plateformes ياك، عندهم plus de 100 plateformes اللي كانوا في 98 99 كانوا خدامين، 98 99 كانوا خدامين les plateformes تاع البترول، ودروك راني نهضر انايا دروك راهم حابسين من 100 هودو. Ça fait 2 ans قدام لا يبدا, presque قدام لا يبدا le confinement, la crise تاع الكوفيد، كانت غير 20 plateformes تخدم، دوك راه كلشي حابس، كلشي à l'arrêt. Donc هو بالدراهم اللي كانوا، المداخيل اللي كانوا يدخلوا تاع البترول، ما كانش, il n'a pas, c'est-à-dire il n'a pas créé de l'emploi ياك, de nouvelles entreprises ولا, c'est-à-dire surtout في l'agriculture ولا la rénovation تاع les raffineries، ما دارش هادشي. En plus que كان عندهم سوسه كيما نقولوا حنا اللي راه عندنا في l'Algérie حنايا تاع la corruption. وهذه مين تكون عندك و surtout مين توشي لك هذا ال secteur névralgique هذا تاع الاخر, ça devient difficile. حنا في الجزائر, au lieu, c'est-à-dire un exemple ياك، بالدراهم اللي شراو بهم هذيك la ferraille تاع الطاليان، raffinerie هذيك تاع سيسيل هذيك، بهذوك الاخر كانوا قادرين يبنوا وحده جديده في l'Algérie. Ils pouvaient créer de l'emploi en Algérie و la main d'œuvre تلقى منهم رخيصه, alors que شراو وحده, c'est une affaire de باينه باللي le monsieur هذا enfin quelques mois ولا il est, c'est-à-dire الدنيا هانيه. غير dernièrement, je crois, y a un peu de pression، دروك قالوا un mandat d'arrêt اللي مش عارف واش حصلوا فيه. هما قالوا هاد السيد هذا، mais je crois pas لا كان وحده هذا اللي راهم، اللي كان directeur تاع سوناتراك, c'est-à-dire داخله فيها la corruption et c'est des millions dollars ياك. في المشكل انا راني نهضر en même temps فنزويلا ولا l'Algérie, parce que راني نشوف même l'investissement تاعنا حنا في هادو les 20 dernières années، في la période اللي راها هما راهم صارتهم هما la crise, parce que حنا la crise ثاني توشتنا، بصح حنايا ما راها توشتنا كيما هما ياك، بصح غير بشويه بشويه, c'est-à-dire c'est des doses، غير بشويه بشويه ويلحق الموج للعظام. Donc l'investissement في البترول في في ال secteur pétrolier في الجزائر. Même هو لو كان زعما تكون كاينه vraie volonté politique وكل شيء ياك، c'est à revoir و y a c'est-à-dire y a des enquêtes qui doivent être ouvertes، parce que راه كاين بزاف خلوطه بزاف، خلوطه بزاف. كاين même كاين des même في la méthode اللي راهم يخدموا بها، même parce que حنا même l'électricité في l'Algérie، c'est l'électricité رانا نخدموها بالغاز، c'est des turbines هاك اللي يخدموا l'électricité. ومين تجي في الصيف وكل شيء وقع un pic ياك، parce que on gaspille بزاف ياك. Même la production تاعنا حنايا تاع le gaz وتاع الاخر لا سدينا رواحنا حنايا رانا ملاح. Donc même problème تاعنا، même حنا même في la production و l'exportation راه عندنا des c'est-à-dire le signal، c'est-à-dire le signal d'alerte هذا اللي يكون كاين. علاش قلت يليق؟ انا تبان لي بلي كاع يليق كاع، مانيش عارف انا، كاع une commission parlementaire ولا اللي تشوف شرح صاري في هاد la première entreprise تاع l'Algérie اللي راها هي normalement هي اللي راها توكل هاد الشعب، والملاير هادو اللي دخلوا كاع حويتات زويتات، ورانا كيما اللي رانا نهضروا عليهم دروك، رانا ماشيين لهذيك ال schéma تاع الفنزويلا. Donc نولي لفنزويلا. الفنزويلا دوك من le pétrole طاح وكل شيء، الفنزويلا il importe، ما ينتج والو، كل شيء يجي من الخارج، القمح، الروز، ال maïs، كاع كل شيء يجي من الخارج. Mais كل شيء يجي من الخارج وانت les recettes طاحوا، ما دوك ما عندكش باش تشري، والحاجة اللي تشريها ياك تشري حاجة قليله parce que ما تنجمش تخلص. ومن هاد الصوالح يدخلوا، يدخل القليل وكل شيء، تولي كيما نقولوا حنايا الناس يحوشوا على un produit ما يكونش كاين، pénurie. كيما دروك حنا ولينا نشوفوا واحد ال problème هذا اللي هضروا عليه تاع الزيت، الحليب، ما غير بشوية بشويه، رانا ساعة ساعة نشوفوا حاجه، ساعة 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 ساعه، هما ils trouvent une excuse، بصح رانا ماشيين في le même circuit. Donc ولاو يشرو، ما يشروش بزاف، les prix بداو يطلعوا au même temps في la plateforme تاعهم financière، ولا كيما نقولوا حنا ولا l'inflation ولات ماشي غير inflation ولا التضخم، ولا hyperinflation ياك. ولات كل حاجة اللي normalement ال prix تاعها يدير 20000 ولا يدير 500000 ياك. الناس ما le salaire تاعهم ما يقدش. كاين واحد خدام normal يدير يتوش 4 دولار، 5 دولار par mois، un retraité يتوشي 1 دولار 80 ولا par mois، alors que اللحم عندهم يدير 2 دولار et quelques. الناس ما لحقتش، الناس ما لحقتش. من الناس ما لحقتش ولات même ولا شغل genre تنجم تقول بدات توشي la famine وشي شي بلايص. الناس اللي مساكين ما نجموش، فاهمني، دير la chaîne كاع la journée باه تدي بيدو تاع مش عارف تاع روز ولا مش عارف تاع. المهم لهاد la crise هادي خلت العمله تاعهم تطيح، تروشيتي. هما شا بغاو يديروا؟ هما بغاو يديروا une nouvelle monnaie باش ما يوليش، باش c'est-à-dire شوية باش يريكوبيرو surtout le fait que باش تشري قهوة ولا تشري حاجة تعطيهم قابسه تاع دراهم ياك. ونقصوا في ال début c'était prévu 3 0، من بعد داروا نقصوا 5 0 وسموها la nouvelle monnaie bolivar كيما هكا. Mais ما تحلش الازمه. علاش ما تحلش الازمه؟ Parce que راه عندك الحاجة الاولى، الحاجة اللي راك فيها، اللي غارق فيها تاع بصح البترول تاعك، même البترول تاعك اللي راك تنتجه ياك ما تنجمش تبيعه. علاش ما تنجمش تبيعه؟ Parce que داروا عليك un embargo، و l'embargo اللي جاو في هاد la période هادي داروها من سبه مادورو. بغاو les États-Unis، بغاو مادورو، يخرجوا مادورو، داروا عليه embargo. L'embargo منين داروا embargo، généralement ما يتوشيش الناس اللي لاباس عليهم ولا حاجه، يتوشي ناس مساكين، هما اللي يتوشيو. بما فيها هاد l'embargo. Par exemple نعطيكم مثال، هما ils produisent du brut، le brut يرسلوا 500 000 barils jour كما نقولوا، يرسلوها les États-Unis، و les États-Unis في le même jour يرسلوا لهم 1 مليون 200، يردوا لهم du pétrole léger ومعاه les additifs، parce que les additifs وهذا الاخر يساعدوا باش يديروا باش les raffineries يتمشوا ويحولوا لك هذاك البترول يقول لك essence. هذه normalement كانت jusqu'à 2018، من بعد مع ترامب وكل شيء دار كثر زير عليهم الحصار، العقوبات وكل شيء، ولاو ما يدوش عليهم هذه الكميه. شا صرا لهم هما؟ صرا لهم une panne sèche كيما نقولوا حنايا، ما نجموش يخدموا l'essence، تبلوكاو. شا من تبلوكاو l'essence ما كانش، c'est-à-dire حتى هضروا مع les Iraniens، les Iraniens بعثوا لهم 5 pétroliers باش تاع l'essence باش يسربوا يمشوا les stations تاعهم. Mais la crise elle continue في هاد le secteur، parce que راه عندك un embargo، البترول تاعك ما تنجمش تبيعه. في 2013 كانت la production تاعهم 3 millions، 3 millions de barils jour كيما نقولوا، دروك راها في 400 mille، alors que 400 mille barils هادي هما كانوا ينتجوها في 1940، رانا في 2021. Donc عندهم ال problème تاع البترول باش يبيعوه، parce que عندهم العقوبات ومحاصرين، عندهم embargo، ما ينجموش يبيعوه. الحاجه الزوجه، كاين اللي يقول لك عندهم une grande réserve، عندهم la première réserve تاع البترول في العالم. Oui، بصح la réserve هادي c'est-à-dire راها لتحت، parce que ما في البترول ماشي كاع البترول تنجم تخرجه وماشي كاع exploitable، وكل واحد و le prix تاعه كيفاش. كاين ال baril من تخرج l'exploitation تاعه تنقام لك رخيصه، وكاين اللي تنقام لك غاليه، تاعهم هما بالذات ينقام غالي. هذه واحده. والحاجه الزوجه، donc باش ت activer les plateformes اللي يخرجوا هذاك سموه يا كاين بزاف les plateformes راهم en panne، parce que سمحوا فيهم من كان ال problème تاع la corruption تاع الاخر، سمحوا في هذيك les plateformes باش يجدوهم، باش يولوا يخدموا، سمحوا فيهم، ما sont pas capables. وكاين des plateformes c'est-à-dire باش ت activer هم يليق لك الدراهم، alors que انت الدراهم ما عندكش، راك dans une crise financière، راك كيما نقولوا راك جايف. Le taux d'inflation راه في 4000، 4000% ولا لا راه في، non، pas 4000، les prix زادو ب 4000% و le taux d'inflation راهم في 500 et quelques. Les prix من 4000%، راك على بالك هذا c'est كارثة عظمى، كارثة عظمى، hyperinflation، hyperinflation تخلق لك مشاكل اللي القيمه تاع وصلت القيمه تاع الدراهم هادو ولاو يخدموا بهم الدراهم، ولاو يخدموا بهم شكاير الدراهم. على بالك ما ça y est، ils ont commandé باش يديروا de nouveaux billets، كومونداوهم على les Brésiliens، والدراهم هادو يخدموهم في الطاليان، une entreprise américaine اللي راه في l'Italie، باش يديروا لهم un billet تاع يدير 100 000 bolivars، nouveaux bolivars، un billet، alors que القيمه تاع ال billet، الورقه هذيك، الورقه في حد ذاتها غاليه، تنقام غاليه على القيمه اللي مكتوبه في فوقها، مكتوبه فيها 100 000، ben le billet هذاك غالي على هذيك القيمه هذيك، tellement وصلوا للمرحله تاع hyperinflation. هادشي جاي يخلق لك ولاو كاع les secteurs في l'État، les secteurs كيش نقولوا حنا تاع la santé، تاع l'éducation، تاع effondrement total، parce que الناس ما لحقوش، ما لقاوش باش يشرو الخبز. تلقى professeur universitaire ما عندهاش باش يشري صباط. وصلت الازمه اللي c'est-à-dire درجه ما تامنش عقلك. ولاو الناس يشوفوا، ولاو من يشوفوا الدراهم كل يوم يطيحوا، c'est-à-dire كل يوم صوالح يزيدوا في الثمن. تروح تشري كيما نقولوا حنايا تروح تشري des lunettes اليوم، تسقسيهم يقول لك شحال، يعطيك le prix تاعها بالدولار، يعطيك prix تاعها بالدولار، parce que الدولار شويه plus ou moins il est stable. بصح الا عطاك le prix تاعها ب la monnaie vénézuélienne. لا عطاها لك دروك تولي عشية غادي تلقاها زادت 50%. Donc الناس شافوا بلي القيمة تاع الدراهم ما ولاتش كاينه. شنو ولاو يديروا؟ ولاو من يدخلوا يخلصوهم la paye يروحوا يشرو n'importe quoi، الحاجة اللي جات يشريها، لقى شكاره تاع سميد يشريها، لقى شكاره تاع روز يشريها، parce que راه عارف بلي هذوك الدراهم ça y est ما ولاتش عندهم القيمة. Et ça dure depuis 7 ans ولا ملي راها، ملي يقول من 2014 ورواح راها رايحة كيما هكا، الدراهم ما ولاتش عندهم القيمة. هذه الناس ولات دير، ولات تخرج البلاد، l'immigration، ولاو يخرجوا. في ال début من 2014 وحتى ل 2015 ولا كانت واحد presque واحد 500، début تاع واحد 500 mille ولا اللي خرجوا، اللي généralement راحوا la Colombie، البرازيل، في هذيك الاخر. دروك راهم presque 5 مليون اللي راها خرجت. زيد لها هاد الشيء، c'est-à-dire la crise économique هذه اللي راهم فيها هما. Donc البترول تاعهم ما ينجموش، ما عندهم production قليله بزاف، ما ينجموش يحركوا les plateformes تاعهم، المداخيل ما كانش وكاع. زيد لها الشيء هذا، كاين une crise politique اللي صرات مع les élections تاع 2018 تاع مادورو، من عاود ولا رئيس، دار عهده جديدة وكاع، ياك. L'opposition ما قبلتش وكاع، ولا واحد من l'opposition اللي كان président تاع l'APN تاعهم، il s'est auto-proclamé président par intérim، سمو خوان غايدو، حاجة كيما هكا. Il s'est auto-proclamé président، ياك، واستعرفت به les États-Unis، l'Union européenne، كاين des pays اللي استعرفوا، l'essentiel واحد 50 pays اللي استعرفوا به، ياك، داروا الاعتراف. ولا مشى راح la Grande-Bretagne، مشى خرج زعما، pourtant كان عندها interdiction de sortie. Donc la crise سيتك زادوا لها un coup، بغاو يديروا لها un coup d'état les militaires وما حكمتش. C'est-à-dire dernièrement داروا des élections، وهذا le président تاع l'APN اللي داروا il s'est auto-proclamé président مع les partis تاعه، ils ont appelé au boycott، زعما قالوا الناس ما تروحوش تنتخبوا. C'est vrai كاينه majorité واحد 70% ولا ما مشاوش ينتخبوا، mais هذيك واحد 30% ولا مشاو، ils ont voté، ياك، و ils ont voté pour le président de le parti تاع Alliance patriotique ولا تاع هذا مادورو. ال problème وين راه؟ ال problème c'est que هما politiquement قادرين ما يتفاهموش في côté financier، في هادي، في كل شيء، mais كاينه حاجه، مادورو فاش نجم تقول ربح الاخر، ربحها في حاجه، قال بلي زعما الا راك نتايا كيما نقولوا tu es patriotique وتاع c'est-à-dire باغي بلادك وكاع، ماذا بيك c'est-à-dire demander وتعاوننا باش يقلعوا لنا les sanctions، يقلعوا لنا العقوبات، يقلعوا لنا l'embargo، parce que l'embargo راه يتوشي مساكين. الاخر non، الاخر ولا مين يخرج هكا الخارج ولا يقول لهم زيدوا، c'est-à-dire زيدوا l'embargo، زيدوا العقوبات باش مادورو يخرج. Donc مادورو ما خرج، مادورو راه مازال président، ما نضرش، مازال هو مازال président. الشعب المسكين اللي ما عنده والو، الاخر هو اللي يدير la chaîne على بيدو تاع طوماطيز ولا مانيش عارف واش، ودراهم ما يسوى والو كاع، هو اللي راه يسوفري ويسوفري. Donc تروح وتولي دروك. Donc même هذا le deuxième اللي هضرت عليه انا ما عندهاش دروك. في ال début كانت عندها popularité، دروك راها هودت parce que ça y est ريشيتات، malgré هذيك 30% اللي انتخبوا كاع، كانت معاهم l'église. L'église elle a appelé على الناس باش يروحوا ينتخبوا في التشريعيات، وانتخبوا وراهم عاودوا داروا برلمان جديد. دروك واش بغيت نقول انايا؟ العبرة اللي غادي ندوها هنا، العبرة هو ان الاقتصاد تاعهم هما بازاوه بزاف على البترول، والبترول ما تنجمش تبازي عليه، parce que البترول ça dépend على حساب les marchés، على حساب هادي. غدو ما غدوه السعودية تضرب لها في راسها، قال يا ça y est راني je produis 10 مليون ولا غادي نزيد 2 مليون واحدة اخرى، يزيدوا ريشيتو les prix اللي راه دروك في 40 غادي يولي 10 ولا 10 5 ولا. Donc شنو نديرو بهم حنا البترول هذا؟ نشربوه ولا ندوشو به ولا نحمو به ولا شنو نديرو به؟ ولا نقسموه على بعضنا؟ قال روح نتايا سال سال في l'Algérie، شاد سال سال بيدو اعطيه بيدو، سال برميل اعطيه برميل، وشربه كوله، فاهم؟ Même هاد العقلية هادي تاع les Algériens، ياك. و les Vénézuéliens تاني هما اللي كان عندهم وراهم يخلصوا فيها دروك، تاع اعطوني حقي، بغيت حقي، اعطوني حقي، اعطوني، فاهمني، اعطوني حقي من البترول. ها غادي يعطوك جوج بواده ولا مش عارف، ولا يعطوك برميل ولا، وادخل فيه، دوش فيه، حمم فيه، ولا حطه في الصاله تفرج فيه، ما يجيب لك والو. الاقتصاد راه حاجة اخرى. الاقتصاد اللي يكون مبدل، يكون فيه اللي يكون الصناعة كاينه، الفلاحة كاينه، السياحة كاينه، الخدمات اللي يكونوا كاينين، البنيان اللي يكون كاين، هو le moteur تاع l'économie، فاهم؟ و surtout la confiance واقتصاد يكون، ولا الناس يكونوا يحكموا ما يكونوش فيهم ال vice تاع الرشوه، ما يكونوش، parce que الا كان عندك الناس يحكموا فيهم الرشوة وفيهم هادي وفيهم كسموه، ما تروحوا، ما عندك وين تروح، ما عندك وين تروح، تعاود تهود يرتخوك. هما ماذا بيهم، parce que على بالك هي كل que ce soit les Américains ولا les Anglais ولا ماني عارف انايا، كل دولة وتشوف الفايدة تاعها، كل دولة تشوف الفايدة تاعها. donc les Vénézuéliens راهم غارقين، راهم لاقيين روحهم وحدهم. la Chine elle essaie شويه، c'est-à-dire بعثت لهم مش عارف شحال خطره، راها بالك واحد 3 ans ولا كل عام، c'est-à-dire شوية تعاونهم في الاخر تاعهم في 264 مليار ولا راها الاخر. mais la crise c'est une crise économique aiguë، ياك؟ وماشي ساهل، ماشي ساهل، parce que بدات قلعت عوجه، قلعت عوجه، قلعت مع هوغو شافيز. هوغو شافيز جاب هذيك العقلية تاع الاشتراكيه، وكاع تسكنوا باطل، وشحال خاصك مد له، برح اعطيه، مد له، اعطيه، كول باف، هيا ارقصي، غني، برحي، ومن بعد إيه ما تنتج والو، ما تواسي والو. شكون يخلصها من بعد؟ هو مات مادورو، قلت له مادورو، هوغو شافيز مات. ايوا دوك الاخرين هم مساكين، هما المغارقين. دوك la Venezuela راهم غارقين، غرقه غرقه تاع صح، غرقه تاع صح. دوك ما يقلعوا لك لا طيارات لا كلشي، كلشي حابس، les كلشي راه كلشي حابس في كاع les domaines، و ça touche même l'électricité، même كلشي كاع les domaines. ومين دير الاسقاطات كيما نقولوا حنايا، ياك؟ تبدا ت comparer l'économie تاعهم و l'économie تاعنا وكاع، ياك؟ رانا عندنا بزاف صوالح en commun، عندنا بزاف صوالح en commun. voilà، j'espère اللي توعنا ولا que ce soit في l'opposition ولا اللي راهم يحكموا ولا لا، l'essentiel يكونوا شوية عينيهم محلولين ويشوفوا واش الناس راه صاري عندهم هاك وهاك، parce que صاحبك من يتكلم عن صاحبك تكلم عندك انت. واحد ال proverbe عندنا في l'Algérie قال لك يقول له لا حسن صاحبك بل انت. ça veut dire quoi؟ قال لك مين تروح عند واحد un coiffeur، تروح انت وصاحبك، انت ماكش باغي تحسن، صاحبك هو يبغي يحسن. هيا يتجمعوا، يجي الكوافير يقول له نوض تفضل، يجمع في الكرسي، يبدا يحسن له، تك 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 تك، ويحضر هو وياه، يحكي على المولوديه، يحكي على هادي، يحكي على هادي. كوافير، وانت ماكش جاي تحسن، انت غير جاي مع صاحبك، راك مجمع تقرا في journal، طاف طاف رايح يحسن له. من بعد ساعة ساعة يدور لك انت، يقول لك واه انت ما تحسنش، واه انت ما تحسنش. حنا كيما هكا تكلمت في الفنزويلا، كما حنا من الاخر تتكلم عندنا هنايا. مدة وقت، قضية تاع وقت، هذا ما كان l'essentiel. شنو نقول لكم انايا، j'espère تكون عجبتكم تاع الفنزويلا. غدوه ان شاء الله رمضان، تصوموا بالصحة والستر، ياك؟ ايا وتهلاو في روحكم.